الفيديو دوت للضيوف اللي موجودين في جمهورية مصر العربية. الفيديو دوت للضيوف اللي طلعوا وقالوا احنا ممكن نشتري الجنسية المصرية. طيب حضرتك ممكن تشتري الجنسية المصرية، بس لازم يكون عندك الشروط ديت. لازم يكون عندك الشروط ديت علشان تقدر تشتري الجنسية المصرية. تتضمن بعض الشروط لو متوفرة في حضرتك، ممكن حضرتك تروح تاخد الجنسية المصرية. تعالوا كده نعرف الشروط. أول شرط، لازم يكون عندك عقار مشتريه بقيمة 300,000 دولار، أو إنشاء مشروع استثماري بتكلفة 350,000 دولار، وتسدد 100,000 دولار لخزانة الدولة العامة، وإيداع 500,000 دولار في البنك المركزي المصري لمدة 3 سنوات بدون فايدة. لمدة 3 سنوات بدون فايدة، وحين استيراد 500,000 دولار هتاخدهم بالمصري، كما يعتمد قبول الطلب على الموافقة الأمنية. تعالوا كده نسمع تاني الكلام بالشرح والكلام بالتفصيل. حضرتك عشان تروح تقدم على الجنسية المصرية لازم يتوفر فيك بعض الشروط. لحضرتك تكون مشتري عقار ب300,000 دولار، أو فاتح بيزنس استثمار ب350,000 دولار، وتحط في خزانة الدولة العامة في البنك المركزي 100,000 دولار، وكمان ممكن هتحط كمان 500,000 دولار وديعة لمدة 3 سنين بدون فايدة. بدون فايدة، وديعة ب500,000 دولار. يعني ايه؟ يعني عشان تاخد الجنسية المصرية يا أستاذ لازم يكون حضرتك مشتري عقار او فاتح بيزنس. ادي كده اشتريت عقار ب300,000 دولار و350,000 دولار بيزنس، ادي كده 650,000 دولار و500,000 دولار في البنك، ادي كده 100 مليون و10 مليون دولار. يعني 1,000,000 و10 مليون دولار لو ضربناهم في 45 ولا 46 ولا 47 مليون دولار. او يعني علشان تاخد الجنسية المصرية، عشان تبقى مستثمر، عشان تبقى قاعد واخد الجنسية استثمار. الجنسية المصرية مش رخيصة زي ما حضراتكم فاهمين. الجنسية المصرية غالية قوي، التراب المصري غالي قوي. عشان تحصل على الجنسية المصرية لازم تبقى دافع دم قلبك قوي، عشان تعرف ان انت بتشتري وطن، بتشتري جنسية بلد قوية. فرطت في جنسيتك مش هتعرف تفرط في الجنسية دي، عشان هتبقى دافع فيها دم قلبك. الجنسية المصرية مش ب10,000 دولار زي ما انتوا طلعتوا وقلتوا. ده تقديم الورق بس عشان يقبلوك او ما يقبلكش، وبعد كده يدولك تفاصيل. تدفع 10,000 دولار للرسوم، اللي هو يشوفوا ورقك كده ويقولوا لك اوكي كمل بقية ورقك معاك. عندك شقة ب300,000 دولار، فتح مشروع ب350,000 دولار، في البنك ما يعادل 500,000 دولار. هي دي مصر. مصر غالية، بلدنا غالية، والجنسية المصرية لازم تبقى غالية. علشان تقعد في مصر ويبقى معاك الجنسية المصرية لازم تكون غالية، زي ما هي غالية علينا. غالية علينا كمصريين، بندافع على ترابنا وبندافع على بلدنا وطافحين الكوتة ببلدنا عشان بنحبها، وهي دي بلدنا غالية. جمهورية مصر عربية جمهورية غالية علينا. الفيديو كله عندكم تفاصيل نازلة على العربية السودانية، لاني من اكتر الجنسيات اللي طالبة تستقطب الجنسية المصرية، السودان وسوريا ولبنان. فالتفاصيل ديت نازلة على قناة العربية، وممكن تخشوا كمان تستفسروا اكتر واكتر من الموقع الرسمي لجمهورية مصر العربية. الجنسية المصرية ما تعادل بالدولار معدية ال1,000,000 دولار تقريبا. لو مع حضرتك معاك 1,000,000 دولار
اشتري الجنسية المصرية. تحيا مصر، تحيا رئيسنا عبد الفتاح السيسي. تحيا